Bonjour à tous, soyez bienvenus sur votre chaîne YouTube Biologie FSSM. Alors اليوم غادي نتيجيو واحد تي بي اللي هو تي بي مهم زوين اللي طلبوا عليه بزاف ديال الناس، اللي هو تي بي تاع لا جينيتيك فورميل ديال لا ترانسميسيون دي كاركتير شي لا دروزوفيل. الوغ في تي بي هذا اليوم ان شاء الله غادي نتيجيو بزاف نتاع لي كاركتير، وغادي نشرح لكم كيفاش غادي نقوموا بهاد التي بي هذا وكيفاش غادي نتبعوا المراحل تنساليو ان شاء الله كاع لي زيتاب ديال هاد التي بي هذا. غادي نطرقوا لواحد المجموعه تاع لي لوا، يعني خصهم يكونوا معروفين. الوغ يعني اللوا الاول اللي غادي نجيو عليه، يعني في زوبجيكتيف نتاع التي بي عندنا خصنا نعرفوا هاد لي لوا هادو وكيفاش غادي نستخدموهم. يعني اللوا الاول ديال منديل اللي كيتعلق بان كوبل داليل اوتوزومال. يعني اوتوزومال يعني غير متعلق بالجنس. يعني فاش كندويو على اللوا الاول ديال منديل، يعني ف اف ان تيكون كله متجانس، يعني تيكون كله 100% نفس كيكون عنده نفس الجينوتيب ونفس الفينوتيب. الوغ لو دوزيام لوا نتاع منديل بخصوص كوبل داليل اوتوزومال، يعني تيقول لنا انه كيعطينا هاد لي ريزلطا هادو، كيعطينا 3/4 ديال الحليل السائل، وكيعطينا 1/4 نتاع الحليل الآخر. وكذلك عندنا واحد الحالة نتاع تيست كروس. وكندوزو للحالة الثانية اللي كتكون عندنا، اللي هي يعني ديال دو كوبل داليل انديبوندون اي اوتوزومو. يعني هاد الحالة نتاع حليلين منفصلين غير متعلقين بالجنس، يعني ما ملاصقينش هاد جوج حليل، ne sont pas portés sur le même gène ou ils ne sont pas sexuels, ne sont pas portés sur du gène sexuel. alors فاش غادي نوصلو هنايا تنجي خصنا واحد الغابيل. هاد الغابيل الا شفناه فاش كتشوف عندنا هاد لي دو كوبل داليل ا و بي، يعني عندنا لي بارون تيكون عندنا جي بارون عندهم حليل سائد ولي بارون اخرين عندهم الحليل غير سائد. يعني اف ان توجور كيعطينا 100% هوموجين. وفي لي ريزولطا نتاع الكروازمون اف ان اف ان تيعطينا لي ريزولطا سويفون، تيعطينا 9/16، 3/16، 3/16 و 1/16. يعني فاش كتجي تشوف تي خصك دير بهاد 3 من هاد المعطيات هادو، تيمكن لك انك تشوف لي فينوتيب اللي غادي يكون عندنا. وعندنا هاد المثال هذا نتاع اللوبية ولا معرفتش هادشي هذا. المهم هاد الخضرة هادي يعني تعطينا هاد الخصائص هادو نتاع 9/16، 3/16، 3/16، 1/16. يعني الكاركتير نتاع غيد وليس والكاركتير نتاع الكولور، يعني فهما دي كاركتير اللي كيما قلنا انديبوندون او اوتوزومو. سي بون. فاش كندوزو للحالة الثالثة اللي عندنا، يعني عندنا اون اكسيبسيون ديال لوا ديال منديل اللي كتعلق بليغيديتي لي او سيكس، يعني الوراثة المتعلقة بالجنس. يعني هنا كندويو على ان كوبل داليل مثلا كيعطينا تيكون بورتي سور les chromosomes XX ou bien XY chez le mâle. Alors, comme d'habitude, يعني comme toujours, F1 toujours homogène. F1 toujours homogène. Où le chromosome Y ne porte aucune information génétique. Alors que فاش كنشوفو F1 تلقاو عندنا 1/2 تاع les femelles و 1/2 تاع les mâles. متفقين؟ يعني هذا و قضية أخرى، يعني فاش كنديرو ان كروازمون في هاد الحالة هادي، يعني تيكون عندنا تيخرجو لنا جوج نتائج مختلفين. حنا خصنا نتمشاو على حسب المعطيات اللي عندنا في التمرين ولا عندنا في التيبي ديالنا باش نتبعوهم. يعني كتجرب الطريقة الأولى، مثلا تنقولو بلي راه اكس اكس هما اللي كيبورتيو لنا الحليل السائد، و اكس ايغريك العكس. يعني كتجرب هاد الطريقة هادي، كدير ديك كروازمون باش كتلقى ما خرجتلكش النتيجة اللي بغيتي، يعني كتقلب لي جين اللي غادي يكونوا هازين الحليل السائد ولا يكونوا هازين الحليل المتنحي.
ويعني في هاد التيبي هذا باش نقدروا اننا نجاوبو، خصنا نتبعوا الخطوات اللي طالبين منا في البروتوكول تاع التيبي. يعني كيقول لك خصك ديتيرمينيو لي كاركتير، يعني اش من كاركتير كنقراو، واش لو ترون، كولور دو ترون، فورم دي زيل ايتترا، و بريسيزيو واش اوتوزومال ولا لي او 6. يعني جا هو اللي عاطينا كاع هادشي راه موفرين لينا في الكونط روندو. و تنجيو على الا كان لي او 6 او نو، خصنا نجيو على لي جينوتيب و لي فينوتيب بارونتو اللي عاطينا هاد لا ديسوندونس هادي، يعني اللي عاطينا هاد الجيل هذا. ولي كاركتير الا كان عندنا اوتوزومال تنعطيو اون هيبوتيز. هاد لي زيبوتيز هادي خصها تكون اون هيبوتيز صحيحه، يعني ما خصش نديرو خطا في ليبوتيز ديالنا، خصنا نديروها بصياغه تكون مقاده. دابا ندويو على هاد ليبوتيز هادي، ومن بعد كنفيريفيو ليبوتيز انطلاقا من الجدول اللي كنديرو فيه الحساب وكنحسبو فيه اكس دو. يعني اكس دو اللي هي هادي، تنحسبو اكس دو، يعني كنشوفو واش اكس دو عندنا صحيحه ولا لا، اللي هو تيست دو كي كاري او بيان تيست كي دو. الوغ هادي هي الغولاسيون تاع التيست. يعني عندنا كنديرو لا سوم تاع لي زيفيكتيف اوبسيرفي موان لي زيفيكتيف كالكولي، الكل أسيتنان على لي زيفيكتيف كالكولي. يعني كندوزو لي زيتاب نتاع ديال هاد التيست هذا باش نابليكيو. يعني عندنا شي حوايج خصنا نعرفوهم، خصنا نفورميليو هو الاول ليبوتيز، وليبوتيز باش نفورميليوها كيما قلت لكم تيخصنا بزاف ديال لي كاركتير باش اننا نفورميليوها. ديجا هما راه عاطينا مسهلين لينا في البي دي اف نتاع التي بي. يعني عاطينا جوج ديال الاختيارات تيكونوا بشكل واضح كبير، يعني كيخصك غير تغير المعطيات. بحال تيكون عندك موان ايغو، ياك تيقول لي بلوس و موان ايغو. الا كانوا عندنا جوج نتاع لي فينوتيب، الا كانوا عندنا بزاف تاع لي فينوتيب، المهم تعطيه لي كاركتير ديال دوك لي فينوتيب، عفوا ماشي لي كاركتير، مي كنعطيو البورسونتاج ديال دوك لي فينوتيب. تنقولو بلوس و موان ايغو، يعني بلوس او موان ايغو ديال مثلا، يعني بلوس او موان ايغو يعني غادي يكونوا 50% بطبيعة الحال في الحالة ديال جوج. مي الا كانوا في الحالة نتاع 4 نتاع لي فينوتيب، يعني هنا غادي ندويو على جوج نتاع الحالات. يعني نقولو بلوس او موان ايغو، يعني بلوس او موان ايغو دو مثلا نقولو واحد 30% 30%، 30% اي 20%. متفقين؟ وتقول لي يعني l'hypothèse H0 la plus appropriée est celle d'un test cross et non deuxième de loi de Mendel. هذا par exemple يعني قال لك هنا celle d'un test cross، يعني يمكن نقولوا لي هنا la plus appropriée est celle du deuxième loi du Mendel sur le troisième loi du Mendel. يعني على حسب اشنو عندنا حنايا في المعطيات ديال التجربة اللي عندنا، ولا في المعطيات ديال لي لام اللي عندنا. وباش نابليكيو هاد التيست هذا كيما تنشوفو هنايا بلي راه كيعطونا خصنا نحسبو واحد دي دي ال. دي دي ال كيفاش كنحسبوه؟ يعني كتحسب له النومبر ديال كلاس اللي عندك. يعني في داك الجدول اللي تعطوك واحد جوج ديال لي كاركتير ولا ربعة. الا عطينا هي جوج ديال لي كاركتير هما اللي عندنا، يعني تنديرو اثنان ناقص واحد تعطينا واحد. الا كان عطينا ربعة ديال لي كاركتير تنديرو أربعة ناقص واحد تعطينا ثلاثة. وانطلاقا من هاد دي دي ال هادي يمكن لينا نستنتجو، النومبر دو دوغري، يعني لا فالور نتاع كي تيوريك اكس دو تيوريك. تما كنستنتجوها، يعني ضروري خصنا دي دي ال. الا كان تعطينا واحد هو راه عاطينا بخراسة، يعني ما نحتاجو نستعملو لا جدول نتاع طابل دو كي دو لا والو. يعني كيعطينا ثلاثة ديال الاختيارات اللي ممكن تكون عندنا، يعني غنستعملوهم بسهولة. هي كما تشوفوا الصورة هنايا، يعني غادي نستعملو التيوري نتاع كي دو. يعني الا كان عندنا دي دي ال تساوي واحد 5%، يعني كتعطينا 3.84. وإلا كانت عندنا كتساوي 3 فهي 7.81. متفقين؟ وإلا كانت تساوي جوج كتعطينا 5.99. يعني هادو هما لي كاركتير اللي عندنا هنايا. خصنا نعرفو كذلك باش نكومباريو لا فالور ديال كي كاري، خصنا نكومباريوها مع لا فالور تيوريك. سي بون؟ يعني كالكولي مع تيوريك خصنا نكومباريوهم باش نعطيو لا كونكلوزيون. خاصنا واحد لا كونكلوزيون ابخي ما نحسبو هذا كي تيوري. يعني كيفاش هاد لا كونكلوزيون هادي؟ يعني كونكلوزيون سامبل. يعني الا لقينا كي دو كالكولي صغر من كي دو تيوريك، يعني فهاد ليبوتيز اللي كنا حطينا في الاول فهي ايبوتيز صحيحه 100%، يعني ما غلطناش فيها. ولكن الا لقينا كي دو كالكولي كبر من كي دو تيوريك، فخصنا نعرفو باننا درنا شي خطا
اش زيرو اللي هي ليبوتيز ديالنا باش بدينا. وهنا فين خص تكون فيز اتونسيون وتردوا البال مع لي غولاسيون. يعني كيبقاو هي الجداول، يعني كيفاش دير الحساب، كيفاش ديجا الجدول الاول اللي عاطينك في اللام الاولى. يعني باغ اكزومبل غادي ندويو عليه هو، يعني نديرو ان اكزومبل والما باقي راه يعني الا تبعتو غير هاد الخطوات تاع هاد الاكزومبل راه يمكن لك تجاوب على تيبي كامل. حيت الا جاوبنا على التيبي كامل صافي ما مبقاش تجي انت مجهود. يعني من الافضل ان نديرو معاك اكزومبل واحد وانت تكمل. واللي ما فهمتش اي حاجه في الحساب ف يخلي هي كيسيون في ان كومونتير وحنا غادي نجاوبو، ولا يسول لينا على الحساب اللي دار واش يكون صحيح، ولا ان ميساج في فيسبوك يعني نتاكدو ليه من الحساب اللي دار. ماشي مشكل ديك الساعه، ولكن باش ما يكون نتا ايفور وتبين نقله راه سي غاف. المهم يعني في لو مود دو ترانسميسيون ديال اللام الاولى يعني تنقولو اوتوزومال. وي لي او 6 نو. علاش اوتوزومال؟ حيت تحقق لينا واحد اللوا تاع منديل. هاد اللوا تاع منديل هادي يعني لو دوزيام لوا تاع منديل اللي عطانا اللي عطانا النسب ديال 3 على 4 1 على 4. كيفاش عرفنا هاد النسب هادو؟ يعني كتحسب داك المجموع ديال سميتو ديال لي زيسبيس اللي عندك في الاول. مثلا عطاونا 42 وعطاونا 18. الا بقيت تنعقل، عطاونا 42 وعطاونا 18، يعني 42 زائد 18 هي 60. تنقسمو كل عدد على التوتال وتيعطينا سميتو تعطينا البورسونتاج ديال كل واحد فيهم. وتلقاو بلي راه لي فالور تيساويو لنا 3 على 4 و1 على 4. وعلاش ils ne sont pas liés au sexe؟ لانهم liés au sexe تنقولو نو حيت هاد سميتو حيت هاد الصفه اللي كنتيجيو حنايا ما متعلقاش بلو سيكس. يعني عندنا لي زوم كوم لي فام تيتعرضوا لهادي، يعني ils ne sont pas liés au sexe ou bien ils ne sont pas liés au chromosome sexuel tout simplement. الوغ ليبوتيز كيما دوينا عليها خصكم تصيغوها بطريقه جيده. وتيبقى لينا هي اننا ندويو على تيست دو اكس دو كيفاش كنحسبوه. يعني لي زوبسيرفي راهم هما اللي كيعطيونا في الطابلو ديالنا، و لي زيفيكتيف كالكولي كيفاش تنحسبوهم. يعني تنحسبوهم بطريقه سهله واللي هي تنديرو بي اي تيوريك. يعني شنو هي بي اي تيوريك؟ يعني فاش حسبنا ديك 42، يعني فاش تنديرو 42 على 60 كتعطينا 3 على 4. وهذا هو البورسونتاج ديالها ولا لا بروبابيليتي ديالها. يعني كنديروها هي كنديرو لا بروبابيليتي تيوريك فوا لو بورسونتاج فوا ان توتال. ديزولي. يعني فاش كنديرو باغ اكزومبل كنديرو 3 على 4 فوا 60 تعطينا 45. وتنديرو كذلك 1 على 4 فوا 60 كتعطينا 15. يعني هذا هو الطريقه باش كنحسبو. وبالنسبه لكيفاش كنحسبو كي دو يعني كيعطينا هما لا غولاسيون في الجدول. يعني كنديرو لي زوبسيرفي لي زيفيكتيف اوبسيرفي موان لي كالكولي او كاري سور لي زيفيكتيف كالكولي. و تيبقى لا كونكلوزيون بطبيعه الحال كندويو فيها على واش ليبوتيز اللي حطينا في الاول واش تحققت لينا ولا لا. يعني هادشي اللي كندويو ليه في لا كونكلوزيون. وتنقولوا واش ديك مشات واش ديك ليبوتيز واش هي اكسبتي ولا ريجيتي. هادشي علاش كندويو في لا كونكلوزيون. وتيبقى الكروازمون. يعني الكروازمون تيكون ساهل. يعني تنديرو التزاوجات ما بين لي بارون و لا جينيراسيون F1 F1 سي بون بيان لا ديسوندونس F1. الوغ يعني تنديرو تيكون في الاول نفس الحالين، يعني لي غاس بارونتو. يعني تيكون مثلا في الاولى تكون او بي بلس او بي بلس، ويكون عندنا بي دو يعني لو دوزيام بارون او بي لو فينوتيب غيكون او بي بلس او بي. وهكا غادي تكملو في التزاوجات يعني في لي كروازمون الاخرين. الحوايج اللي باقي مهمين يعني هادشي اللي كاين. خص تردي البال على واش هما سون اوتوزومال ولا لي او سيكس. كنتمنى انكم تكونوا خديتوا فكره على هاد التيب هذا. واللي ما فهمش شي حاجه في لي كالكول
ولا اي حاجه. يعني انا ماشي ضد انك دير كالكول وتجي ونصحح ليك، ولكن او موان خصك دير مجهود. دير مجهود وديك الساعه سولني في فيسبوك وحنا غادي نجاوبوك. يعني ما ديك الساعه ماشي نبخلو عليك. اي كالكول درتي ولا شي حاجه شكيتي فيه ولا ما عرفتيش شي سؤال دابزتي معاه درتي فيه شي جواب، المهم درتي محاوله في جواب، وريني جواب ديالك وانا نصحح لك الخطا اللي درتي. وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هاد لا فيديو هادي. وكما قلت لكم اي حاجه خاصكم ما عليكم الا انكم تخليو كيسيون في كومونتير او لا ميساج فيسبوك. يا شكرا على المتابعه.